Donc بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. اليوم العالمي للتبريق والتزويق، فكرة هايلة. عندي porte تنجمو ديرو porte-pinceau ولا porte-bougie. المهم زوقته صنعته dès le début وزوقته بهادو les paillettes. منى، سهام، خيشوشه، نسيمه، بشرى، ساره ليكم. لا بغيتو ديرو هاد les paillettes وما يتزربعوش مورا ديروا الكولا، ما عليكم غير بال vernis. شوفوا هادي مانيش دايرت لها، شوفوا كي نتوشي يطيح في يدي، كيسان مانيش دايرت لهم تاني يطيح في يدي. Alors جبت لكم الحل السعيد، هو برنيق السعادة الذي ينشر السعاده. Voilà pinceau. واليوم غادي كلش نفوت فيه ال vernis وكلش غادي نفوتو فيه les paillettes. ايوا ونشوفوا واحد le plateau pour présenter les bougies. Voilà هذا هو le plateau اللي غادي ندير فيه les bougies. Alors الحاجة الاولى نبدا بها بهذيك الحبة تاع ال pépin de je crois، هذيك صنوبر. Alors غطسوها وخدموها direct. Donc هي هاد النوع تاع صنوبر، même ما ديروش les paillettes ولا باش تقعد لكم ديما شابه، غطسوها في ال vernis ونخلوها على جهه. Donc نروح لهداك اللي صنعته بالمساسيك. Donc هذاك درته في la chaîne القديمه، mais من بعد نوريه لكم. هذاك جاي كالبئر. Donc الكيسان كامل غادي نفوت عليهم، بصح كاين واحد le petit défaut avec ce vernis، que هاد le vernis يعطيكم واحد la couleur jaune pâle، ماهيش transparent. ما لقيتش ال vernis transparent. كيما راكم تشوفوا نفوتوا عليها une bonne couche باش هادوك les paillettes يقعدوا لنا ديما، ما يخسروا ما يتحتوا ما يروحوا ما والو. Voilà ندير les deux verres كيما هكا ونخليهم ينشفوا هكا. كي ال client تاعك تبيع له حاجة يكون واثق انك تبيع له حاجة de bonne qualité ولا حاجة اللي تقعد له الوقت طويل شوية، ماذا بينا يستمتعوا بها ويشدوها عندهم اطول وقت ممكن. مع اللي كنا نديرو هكا les verres نخليهم بلا vernis، مع الاحتكاك تاع les pinceaux غادي كامل تهبط، كامل هذوك les paillettes يهبطوا، enfin ما تصدق لهمش. En plus من بعد السوق تاعك ينحرق، c'est pas bien. Donc رحت لهذاك البئر اللي صنعتها بالمساسيك. Donc غادي كامل نفوت عليه ال vernis تاني فوتو يولي يبريلي لي شوية. Donc الا بغيتو تصنعوا بئر كيما هذا، هذا مع المساسيك والداخل راني دايرته على العلبة تاع coton-tige. Voilà ايوا تلصقوهم بال pistolet و tout va bien. Alors هنايا هادي من بعد نديره معكم، هذا درته باش نديره في الحيط décoration في الحيط، كل خطره نبدلو نديرو بصح بحاجة رخيصة ساهله في الخدمة. Donc راني vernis فيها باش نحافظ على الشكل تاع هادو abaisse longue. Voilà هادو القطع الخشبية خفيفة، هيا درت لهم كيما هكا باش نحافظ عليهم اطول مده ممكنة، وثاني يولوا يبريو، يولوا شابين، يولي فيهم واحد اللمعة شابه. Et voilà ما تخافوش كاع باش تسيو تصنعوا شي حاجة، تصنعوا وروحوا لقدام toujours. Alors نروحوا للبلاطو تاعنا. عندي شوية paillettes، هذه واحد الحشيشه لقطتها واحد الخطرة بنترتها بالابيض وما تبنترتش غاية، وال vernis وهذاك البلاطو اللي نقيته، بصح هو اصلا معتق. يعني هذه الفكرة تجي شابه في اللوح اللي يكون معتق. الا ما عندكمش لوح معتق جيبوا vernis foncé على هذا وخدموا به باش ديروا له تعتيق يعطيه واحد اللون. Donc بعد ما نفرنيه كامل، نجيب هذوك les chutes ولا ندير les paillettes، نرش عليه وندير هذوك les chutes، هذوك اللي قلعتهم، دوك الهدوب تاع ديك الوردة. Donc ونلصقهم بال vernis، سهلة. Donc كيما راكو تشوفوا هنايا، كنت تشوفوا حتى فوقها وندير هذاك le vernis باش شغل هو يلصقها. Voilà، نديرها مع نفس الخطوه، نديرها مع الجميع. وانتم التزواق وكاع هادو اذواق، ما نجموش نهضروا في الاذواق، ولكن هذه عجبني فكرة تاع شفت وحده دارتها، ايا قلت والله غير نوريكم الفكره، عجبتني بزاف. Voilà، الا ما عاونتكمش بالاخرى ديروا بيديكم. Donc مازالني راني غير نلصق في هاد الاوراق. ها مسكين عيا، مسكين عيا، انقطع على بيها، مسكين تبخض. Voilà، انا زدت له شوية هذاك paillettes زرقاء. Donc وبنوريكم هذه الفكره، هذاك العفسة اللي نحط فيها الورد هذاك تسيبوها في وسط الحاشيه. Voilà، يا تحطوا كل خطره تبدلوا النوع تاع الورد، ماشي شرط تخلوا ورد واحد.